أريد رئيس وزراء يفكر بالآخرين، لا يفكر بس بنفسه. نريد شخصية قادرة، نريد ينزل للشارع يشوف المواطن ما يحتاج يحتاج من خدمات. وقضية واضحة إن شبابنا مهمون. يجب أن نكون الشباب هم خيارة المستقبل. ودولة عصرية قادرة ومضحية من أجلكم أيها الأخوة. أقول إن تياركم تيار قادر يا شيخ عبد القادر. ولا يا أخي ولا خطاب يجلس على الشيطة والله. يا خطاب الله يسلمك. هو أبس طلع قال إن نتمنى من شلون ينزل على شو اسمه انتخابات من شلون. لا شوف إن هذا احنا قدها من